السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. دروك غادي نحضر لكم المايوناز يعني اللي تخدموه في الدار. غادي نستحق حبه تاع بيض، نسحق الزيت، ونسحق المطاط، يعني نسحق الخردل، ونسحق القرصه تاع الملح. يعني هذه الحبة تاع غادي ندير حبه تاع البيض كاملة، ونزيد عليها زوج مغارف تاع خردل يعني تاع المطاط، نزيد معها قرصة تاع الملح ونبدا نطلق بها بالزيت. شوفوا، بسم الله، نبداو. دروك درت زوج مغارف تاع خردل، يعني درت الموطا زوج مغارف. دوك نطلقها بالزيت، يعني غادي ندير الكاس تاع الزيت ونبدا نطلق به. دروك راني ضفت الكاس تاع الزيت. شوفي بلعت عليها، ضفته. كي راه يتقال، يعني مادام يتقال مادام تزيدي زيت. هذا هو المايونيز اللي حضرته تاع الدار، يعني يعطيك كمية كبيرة. نقول لك بلي سيو لي سيتو، نقول لكم بلي سلام.